المهرجان عيون للإبداع ألتقي مع الفنانة القديرة فاطمة الربيعي. مرحبا ست. اهلا وسهلا، هلا بكم. انا سعيده، هذا مهرجان عريق. طبعا كانت الدورة الاولى بداية كانت باسمي، فانا متابعه كل الدورات ودوره عن دوره، يعني تفرق بامكانياتها، بتطورها، بناسها. الحمد لله نكون احنا متواجدين، وهذا وهكذا مهرجانات ودورات هي دعم للإنسان العراقي وللفنان. فشكرا لأستاذ عباس الخفاجي وشكرا لهذا الجمهور الواسع. هذا يدل على نجاح وتأثير هذه الدورة. اكو تطوير بالدراما وبالاعمال الفنية العراقية بالوقت الحالي؟ والله ماكو تطوير. احنا مثل ما نعرف كنا الدراما العراقية كانت تأتي بعد الدراما المصرية بمكانتها الفنية والفكرية والاجتماعية وكلها. الآن لا، أكو تنازل كثير، يعني ربما عمل أو عملين يطلعون جيدين، هذا ما تليق بالدراما العراقية ولا بمكانة العراق. طلاب كليه الفنون الجميلة يشاهدوا، شو تحبين توصليهم وتقولي لهم كلمة؟ أحبائي طلاب معهد الفنون الجميلة، أنتم المستقبل، أنتم المستقبل للعراق وللفنون وللثقافة. نشكرك، احنا عيون الست، عيون الست.